وردي يا نفسها نحن نجحنا، وإلى المجد بعزم قد وصلنا، وزرعنا جهدنا طول الليالي، وأتى اليوم الذي فيه حصدنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات أصوات القلب The Heart Sounds. في الحلقة السابقة تعرفنا على أصوات القلب الطبيعية The Normal Heart Sounds S1, S2, S3 and S4. واليوم سوف نتعرف على الأصوات غير الطبيعية للقلب The Abnormal Heart Sounds. الأصوات غير الطبيعية التي نسمعها في القلب تكون نتيجة لتحرك البلد داخل القلب حركة غير طبيعية، أي ليس في حركته المعتادة، وذلك نتيجة لخلل أو حالة مرضية في الفالفز المتحكمة في حركة سير البلد داخل القلب. وهذا الصوت غير الطبيعي الذي يسمى بالهارت مرمرز. والهارت مرمرز إما أن يكون سيستوليك مرمرز أو دياستوليك مرمرز أثناء الكونتراكشن أو أثناء الريلاكسيشن. إليكم تفصيلها. أولا سندرس السيستوليك مرمرز. عندما يحدث تضييق أو تقارب بين الأجزاء المكونة للفالف وهي الليف of the valve، وعلى وجه الخصوص في الأورتيك والبلمونري فالفز، وبعبور البلود خلال هذه الفالفز غير الطبيعية وبإصداره لصوت غير طبيعي، يسمى هذا الصوت بالسيستوليك مرمرز. ولكن عندما يحدث توسع أو تباعد بين الليفز المكونة للميترال والترايكاسبيد فالفز، هذا التباعد يمكن هذه الليف of the valve من أن تتحرك بحرية لأعلى ولأسفل أثناء تدفق البلد بدون أي كنترول أو تحكم. وهذا النوع من السيستوليك مرمرز يحدث على وجه الخصوص في الميترال والترايكاسبيد فالفز. أما بالنسبة للدياستوليك مرمرز فهو عكس السيستوليك مرمرز. عندما يحدث تضييق أو تقارب بين الليفز المكونة للميترال والترايكاسبيد فالفز وبعبور البلود خلالهما أثناء الفنتريكيولار دياستول، يصدر صوت غير طبيعي، وهذا ما يسمى بالدياستوليك مرمرز. على عكس الدياستوليك مرمر الذي يسمع في الأورتيك والبلمونري فالفز أثناء الفنتريكيولار دياستول نتيجة لتوسع في الليفز المكونة للأورتيك والبلمونري فالفز. ولكن لأن القلب متصل معه الأوردة والشرايين التي تغذي أجزاء الجسم بالبلد، يمكن سماع هذه الأصوات غير الطبيعية التي تصدر من القلب إما من على سطح القلب مباشرة، وهنا تأخذ اسم مرمرز، أو من الأوردة والشرايين في الأطراف اليدين ورجلين، ولها مسميات مختلفة. في الأوردة تسمى بالفينس هم، وتنقسم كذلك إلى سيستوليك فينس هم ودياستوليك فينس هم. السيستوليك فينس هم في الوريد يعبر عن السيستوليك مرمرز في القلب، وكذلك الدياستوليك فينس هم في الوريد يعبر عن الدياستوليك مرمرز في القلب. وكمثال تم سماعها من الجوجولار فين. أما في الشرايين فتسمى بالارتيريال برويد، وتنقسم كذلك إلى سيستوليك ارتيريال برويد ودياستوليك ارتيريال برويد. السيستوليك ارتيريال برويد في الشريان يعبر عن السيستوليك مرمرز في القلب، والدياستوليك ارتيريال برويد في الشريان يعبر عن الدياستوليك مرمرز في القلب. وكمثال تم سماعها من الكاروتيد ارتري. إذا أعجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس ليوصلكم كل جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.